السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما تدخلي كده ارزعي اللايك على طول عشان الجمدان اللي انتوا هتشوفوه ده شوية كريب زي ما انتوا شايفين، طري جدا جدا جدا، وشايفين منفوخ ازاي، حاجة كده عظمة. مكوناته سهلة وبسيطة وما فيهوش حاجات كتير. حتى اللبن اللي هنحطه هنغشه بشوية مية رغم للظروف الاقتصادية. عندنا بضاية، عندنا 4 كوبايات، 2 مية و2 لبن، تمام، وشويه فلفل اسود بس لو كنت هتعمليه حادق، تمام، معلقه سكر كبيره، نص معلقه سكر، نص معلقه ملح صغيره. قلبي بقى كل اللي انت عملتيه ده، تمام. ده نص كيلو دقيق، هاتي كده نص كيلو دقيق حطيها، طلع معاكي كميه حلوه جدا جدا. احنا لسه هنضربه في الخلاط، بس احنا كده بنسهل الدنيا على الخلاط شويه. ايه ده يا نوجه، انت زودتي شويه لبن تاني؟ بصوا اللبن، الدقيق اللي انا استخدمته مش دقيق خالص مخبوزات ولا دقيق متعدد الاستخدامات ولا اي حاجه، حاجه كده مجهوله الهويه، وزي ما انتم شايفين النتيجه طالعه تحفه. فطبعا احتاج شويه لبن تاني، ممكن تزوديه ميه وممكن تزوديه لبن، يعني اللي انت عايزاه. كان عندي شويه اللبن، قلت يا بنت ما تستخسريش في الوصفه وحطي فيها. ضربناه بقى في الخلاط، خد قد ايه يعني؟ كوبايه الا ربع كده زياده، تمام. لو انت بقى جايبه دي من الحلو مش هيحتاج معاكي. انا عايزه القوام ده. لو ما لقيتهوش بالقوام ده بعد ال4 كوبايات اللي هي دي، كوبايتين دقيق وكوبايتين، قصدي كوبايتين الميه وكوبايتين اللبن، زودي شويه ميه، زودي شويه لبن، اللي انت عايزاه. القوام اللي انت شايفاه ده تضربيه في الخلاط ضربه حلوه قوي. لو عندك هاند بلندر يبقى حلو قوي، اضربيه برده بيها. بعد كده هنسيبه بقى على جنب يرتاح اقل حاجه ربع ساعه. غطيه وسيبيه يرتاح، تمام. بعد ما ضربناه في الخلاط ممكن تصفيه، يبقى انت كده زياده كمان في الايه، ان هو يبقى ما فيهوش اي تكتلات او اي حاجه. ما صفيتيهوش، انا ما صفتهوش، تمام. دخلت بقى ايه، مسكت الطاسه بتاعتي، رحت حاطه فيها، دهنيها بزيت ومسحت الزيت تاني، دهنيها بزيت ومسحت الزيت، وبعد كده حطيت كبشه واحده بس من اللي زي ما انتم شايفين كده. شايفين بيستوي اهو. اوعي تحركيه، مالكيش دعوه بيه خالص، هو هيفك، تمام. شايفه في حته في الجنب كده اهي، سيبيها لسه ما استويتش، لونها ابيض، سيبيها زي ما هي لحد ما يستوي تماما ولونه يغير اهي، بشاور لك عليها، واللون بتاعه يغير تماما. بحركه اهو من الجنب، لسه ما اتحركتش، سيبيها زي ما هي. شايفه الجنب فك لوحده اهو، اهو شايفين فك لوحده اصلا. ولو لقيتي حته كده يعني مش ما كانتش فكه، فكيها كده بايديكي. موضوع سهل، وفي حياتي ما عملت كريب اسهل من ده، بجد والله في حياتي ما عملت كريب كان اسهل من ده. طلع من اول واحده، يعني دي اول واحده، المفروض انها بتبقى مش حلوه وبايظه، وعبال ما الطاسه تسخن وكده، النار متوسطه ومايله الى خفيفه، تمام. شايفين اهو، والله ما حتى لقيتها فكه لوحدها. الموضوع سهل، ولو كنتوا لسه موجودين معايا لحد دلوقتي يا ريت تحطوا لي لايك. شايفين بتنفخ حتى ازاي؟ اهم حاجه ان انت تصبري عليها، اقل حاجه ربع ساعه تكون، ربع ساعه اقل حاجه تكون بترتاح العجينه بعد انت ما عملتيها. يعني ربع ساعه تخلي العجينه ترتاح، تلت ساعه، نص ساعه متغطيه كده، يبقى انت عملتي معاها الصح. شايفين بقى جميل ازاي؟ انا حشيته بطاطس، مسكت بطاطس عاديه خالص، قطعتها زي ما انتم شايفين، وحطيت عليها وقلتها، وحطيت عليها طعم كده اللي هو بيبقى جاي من بره، اسمه من كنور او من كنوز، اي حاجه يعني. انا لقيت كنوز ده فاستخدمته. طبعا انا ممكن تحشيها انت اي حاجه، الكريب بتحشي اي حاجه، بس ده اللي كان موجود، واللهم لك الحمد والشكر ان هو كان موجود. مسكت بقى، ممكن تحطي توميه، وممكن تحطي زي كده لو انت كسلانه شويه كاتشب على مايونيز، بيدي طعم حلو قوي. حطينا البطاطس، وبعدين حطينا عليها شويه جبنه. لو انت عندك جبنه موتزاريلا حطي طبعا، هتدي طعم حلو قوي وشكل كمان. لو انت عندك جبنه رومي زي حالاتي كده، حطي جبنه رومي، اي جبن مع البطاطس تدي طعم حلو قوي. وشويه زيتون، بصي هيبقى في حته تانية. طبعا نسيت اقول لكم ان اول ما نطلع الكريب لازم نحطه في فوطه ونغطيه. حطيت الكريب، اطلعه احطه في فوطه واغطيه، تمام. بصوا بقى المنظر جميل ازاي، حلو قوي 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 بجد يعني. ما تنسوش اللايك يا جماعه لو كنتم لسه موجودين معايا لحد دلوقتي. بجد الوصفه دي حلوه جدا للكريب، وهتنجح معاكي من اول مره، وانا متاكده. واسمعوا مني، شايفين الطراوه بتاعته عامله ازاي؟ جميل. اوعي بقى تخليه تخين عشان هيبقى كانه بتاكلي عجين، احنا مش عايزينه تخين، تمام. دي تاني واحده بقى عملتها سندوتشات. وبعد كده اروح بقى ماسكه حطاهم على النار ومديها كده وش تحميره بعد ما اعمل السندوتش واقفله. عايزه تعمليه مثلث، تمام، بس المثلث محتاج صينيه الكريب، لان صينيه الكريب بتبقى كبيره شويه، الطاسه بتاعه الكريب بتبقى كبيره، فبتديكي مساحه ان انت تحطي وتعمليه مثلث. لكن انا دي طاسه عندي تيفال عاديه جدا جدا، فبالتالي ما كانتش كبيره عشان تديني المساحه اللي اعمل بيها المثلث. فعملناه اللي هو الطويل ده والرول ده، وحلو زي الفل، جميل. اتصرفي باللي عندك ودوقي عيالك اللي يشوفوه بره. شوفي بقى السندوتش ده بكام جنيه بره.
شايفين جماله؟ شايفين؟ والله العظيم تحفه، وكان طعمه تحفه، وينفع حلو وينفع حادق زي ما احنا عملنا كده. شايفين الجمال؟ والله حلو. انا بحلف لكم، لان طبعا انا عارفه ان في كميه غش في اليوتيوب او في الفيس او في اي حاجه ما لهاش حل يعني. فبجد كان طعمه حلو، لو وحش مش هنزله لكم ابدا ابدا. دعوه بس حلوه منكم كده، وما تنسوش اللايك، والسلام عليكم ورحمه